وعشان ما تفكرونا كالعاده بنعمل دعايه لمنتج معين، مع انه يا ريت لو بعمل دعايه لمنتج معين، رح نحكي الان عن عيوب الغساله. غساله السامسونج فوق اوتوماتيك 13 كيلو اكثر موضوع رائج يتم البحث عنه بين معشر النساء. يعني ربات المنازل عم بيبحثوا عن ايجابياتها وعن سلبياتها. اليوم بدنا نحكي عن ايجابياتها وسلبياتها واراء المستخدمين فيها. طبعا تابعونا للاخر، معكم احمد ابو عريب. الفيديو راح يكون قصير فما في داعي انك تسكره. بالتالي رح نسأل حالنا بعض الأسئلة. هل تلبي غسالة السامسونج فوق اوتوماتيك 13 كيلو احتياجات ربات المنزل؟ وكيف وضع الغسالة من ناحية استهلاك المسحوق والتوفير في الكهرباء وما إلى ذلك؟ والسؤال الأهم، هل تستحق الشراء أم لا؟ تابعونا للآخر ويلا نبلش. صديقي، إذا استفدت من الفيديو دعمنا بلايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس عشان تضلك تشوفنا دايما. الآن خلونا نبلش في الميزات. أول ميزة إنه شركة السامسونج بتقدم لربات المنزل غسالة 13 كيلو فوق اوتوماتيك بلوحة واضحة، لوحة الاستخدام أنا بقصد، اللي فيها الأوبشنز، اللي فيها كل شيء بخص الغسالة. اللوحة راح تكون واضحة بطريقة سهلة ومريحة بالاستخدام، وما راح تتوه ربات المنزل في استخدامها. والميزة الثانية انه باب الغسالة قوي ومتين ويتيح لك انك تنظر للغسيل اثناء غسيله، يعني بشكل عام راح تراقب الغسيل وتتابع الغسيل من برا الغسالة. والميزة اللي بعتبرها الاهم بين كل الميزات اللي ذكرناها واللي راح نذكرها، ان الغسالة تحتوي على حوض مضمن ورشاش ماء. تكمن أهمية في هذا الحوض في أن هذا الحوض يتيح لك الاستخدام اليدوي للغسيل. يعني مش ضروري انك تشغل اوتوماتيك، لا بالعكس، انت ممكن تطلع الحوض المضمن وتفرك الغسيل اللي بحاجة لفرك او بحاجة لدعك وما الى ذلك. واما فيما يخص رشاش الماء فيعطي مجهود اقل ويتيح للغسيل التنظيف بشكل كامل ولا يتم هدر المساحيق فيه. ليش؟ لأنه رشاش الماء بيشمل كامل القطعة، فبالتالي مش راح تتركز على جهة معينة وجهة أخرى لا. طبعا زي ما انت شايف بالصورة الحالية كيف الحوض المضمن بيكون شكله وكيف بيتيح لك انك تشتغل فيه يدويا بعيدا عن الاوتوماتيك. ومن الميزات الجميلة ايضا فلتر الوبر الذي اطلقت عليه شركة سامسونج اسم ماجيك فلتر. ويعني هذا ان الفلتر يسمى بالفلتر السحري، وهو المسؤول عن سحب الوبر من الملابس وتنظيفها من الغبار والاتربه وما الى ذلك. يعني فلتر راح يكون اضافه الى باقي الاضافات. بالحديث عن حله الغساله، فحله الغساله مصنوعه من مواد عاليه الجوده ومقاومه للصدأ، وهي بسعه 13 كيلو، اي تناسب عائله مكونه من 5 اشخاص فأقل. وأما فيما يخص البودي، واللي ما بيعرف شو هو البودي، هو الهيكل الخارجي للغسالة، فيناسب جميع الأذواق ومنظره ديكوري للغاية، بالإضافة إلى وجود نظام تجفيف الهواء أي ما يسمى بالتيربو. يعمل هذا النظام على الإسراع في عملية تنشيف الغسيل. يعني إحنا بنقصد في الإسراع في عملية تنشيف الغسيل فيما يخص الملابس الثقيلة اللي بتتأخر لحد ما تنشف، التيربو راح يعمل على تنشيفها بسرعة أكبر. يعني هذا النظام في عالم التجفيف خلى المستحيل ممكن. يجدر بالذكر أن غسالة سامسونج 13 كيلو فوق أوتوماتيك اقتصادية في استهلاك الكهرباء، في استهلاك الماء، في استهلاك المساحيق. وأيضا تحتوي الغسالة على مدخلين للماء، بارد وساخن. طبعا إذا أنت عندك الغسالة هاي ومش عم بتوفر عليك في المسحوق، فأنت صديقي ما بتختار البرنامج المناسب. دور دور أو ابحث في الكتالوج تاع الغسالة، راح تلاقي البرنامج المناسب والشرح متى تستخدم برنامج كذا ومتى تستخدم برنامج كذا. الشغله العاديه انها تكون موجوده انه فيها عده برامج غسيل. طبعا انا معك انه الميزات كثير قويه وحلوه، بس انت ما بتحكي عن اي صنف من الاصناف الموجوده في السوق، انت بتحكي عن صنف سامسونج اللي شهرته السوقيه قويه للغايه واسمه السوقي قوي. وعشان ما تفكرونا كالعاده بنعمل دعايه لمنتج معين، مع انه يا ريت لو بعمل دعايه لمنتج معين، رح نحكي الان عن عيوب الغساله. كعاده المنتجات التي تتبع للشركات المشهوره، عيب المنتج هو السعر المرتفع مقارنه بباقي الشركات الموجوده في السوق، اي مثل ال جي، مثل سامسونج وما الى ذلك. راح تكون تختلف عن ثومسون، عن كاندي، عن اي صنف من الاصناف الباقيه، لانه شهرتها السوقيه مرتفعه وعاليه للغايه. والعيب الثاني انه ما فيها سخان. يعني اذا ما توفر الماء الساخن راح تغسل لك في الماء البارد. مش متوفر فيها سخان يعمل اوتوماتيك بحيث انه يسخن لك المي البارده ويعطيك الغسيل بمي سخنه. طبعا للي ما بيعرف ليش الغسيل بمي سخنه افضل من الغسيل بمي بارده، او الاصح بمي فاتره، السبب يا صديقي انه المي الفاتره بتعطيك نظافه اقوى من الغسيل لما تغسله بمي بارده. وايضا انها تحتاج الى وصل للماء الساخن. يعني انت بس تشتريها راح ترن على صناعي يجي يركب لك وصل للماء الساخن، وبالتالي راح تتكلف تكاليف إضافية زيادة. كانت آراء المستخدمين حول هذه الغسالة، المستخدمين الأوائل بيشكوا من السعر وبيقارنوا جودة المنتج في منتجات أخرى أسعارها أقل في السوق، والعديد من المستخدمين اشتكى من عدم وجود سخان داخلي للماء. في الختام لازم أحكي لك إنه الغسالة تستحق الشراء، ولكن ثمنها مرتفع نسبيا مقارنة بغيرها.
وانه افضل ميزه بهاي الغساله واللي بتميزها عن باقي الغسالات الحوض الاضافي اللي بيساعدك انك تغسل بايدك وتدعك الغسيل دعك. طبعا اذا انت حضرت الفيديو وتابعتنا للاخر ما تبخل علينا، اذا استخدمت الغساله او اي نوع غساله ثاني احكي لنا عنه، واذا حاب نعمل لك فيديو عن اي نوع من الانواع احكي لنا اسمه برضه بالتعليقات. وان شاء الله ما اكونش طولت عليكم. كان معكم احمد ابو ريب ويعطيكم العافيه.